اللي عم يقول انه اوضاع حمص مو تمام والعالم ما عم تطلع من البيت وما بعرف شو، هاي الساعة تقريبا الساعة 10 بحي كرم الزيتوني اللي بيعرفه. تمام، انا بشارع النازحين، يعني ما في شيء. وين القتل؟ وين الضرب؟ وين الهذا؟ ما عم نشوف شيء. انا صار لي تقريبا 3 اشهر، 4 اشهر ما عم اشوف شيء خالص. لا حدا عم ينقتل ولا عم يصير شيء ولا شيء، يعني العالم ما عم تسكر للساعة 11 12. شو هالكذب هذا؟ شوفوا الساعة 10، 10:30 بالليل، شوفوا العالم، شوفوا المحلات أكتريتها فاتحة. على فكرة أنا طلعت صور هذا الفيديو بس لحتى فرجي العالم إنه اللي عم يشوفوه على ال social media، الناس اللي عم تنشره كله كذب بكذب وعم يشوهوا سمعة الدولة. على فكرة هذا الحي اللي عم أصوره أنا حي شعبي، ما مثل الحضارة أو النزهة. لسه بالحضارة والنزهة العالم للساعة 2 بتضل والعالم فوق بعضها. وتاني شي أنا طلعت صور الفيديو هذا للناس اللي برا سوريا واللي عم تشوف على ال social media إنه في قتل وضرب. حبيبي هذا كلياته كذب، ما عليك شي، ما حدا بيقرب عليك وين ما كنت. ولهون بكون خلص الفيديو، فلا تنسونا بالمتابعة وال like لحتى نستمر. سلام.